ثورة ال RPA أتمتت المهام المكتبية. يا شباب، تخيل مكتبك بيشتغل وانت نايم، إيميلات بتتبعت، تقارير بتتعمل، بيانات بتتحدث من غير ما تفتح اللابتوب أصلا. ده مش خيال، ده عصر الأوتوميشن اللي بقى فيه الذكاء هو اللي بيشتغل بدل منك. السؤال بقى، انت لسه بتشتغل بإيدك ولا بدأت تبني ليك أنظمة تشغيل؟ الفرق هنا مش بسيط، ده الفرق بين حد بيجري طول اليوم وحد بيكسب وهو رايق. متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بيكم في حلقة جديدة من سوبر اي اي ترندز. أنا دكتور مجدي سعيد. النهاردة بنتكلم عن واحدة من أخطر التحولات في بيئة العمل، ثورة ال RPA روبوتك بروسيس اوتوميشن. ازاي المهام المكتبية اللي كانت بتاخد ساعات بقت تتعمل في ثواني، وازاي الذكاء بقى مش بس بيساعدك لكن بيشتغل بدالك. ولو ما فهمتش التحول ده هتفضل دايما بتجري في سباق اتغيرت قواعده. لو حابب تعرف ازاي تحول شغلك اليومي لنظام اوتوماتيك يشتغل لوحده، وايه الفرق بين اللي بيستخدم الادوات وبين اللي بيبني انظمه، والسؤال الاهم، ازاي تخلي الاوتوميشن يشتغل ليك مش بدالك بس. لو مهتم تعرف الإجابة، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقة كاملة على يوتيوب. وخليك سابق، خليك AI. من المهام اليدوية إلى أوتوميشن ذكي. متابعينا الأوفياء، تحياتي. خلينا نفهم نقطة البداية بشكل أعمق. زمان الشغل المكتبي كان قائم على التكرار، إيميل يتبعت، ملف يتراجع، إدخال بيانات يدويا، ونفس الخطوات تتكرر كل يوم بنفس الشكل تقريبا. وده كان بيستهلك وقت ومجهود وتركيز ذهني كبير. لكن المشكلة مش في التعب بس، المشكلة الحقيقية كانت في الهدر. هدر وقت وهدر طاقة في مهام روتينية ما بتضيفش قيمة حقيقية. وهنا ظهر التحول مع دخول اوتوميشن، لكن مش بالشكل التقليدي. احنا بنتكلم عن اوتوميشن مدعوم بالذكاء، أنظمة بتفهم ورك فلو كامل، مش مجرد خطوة واحدة. بتربط بين الأنظمة وتتعلم من الاستخدام وتحسن الأداء مع الوقت. يعني بدل ما تفتح 5 برامج وتنقل البيانات بينهم، النظام بيعمل ده لوحده بدقة أعلى وسرعة أكبر ومن غير أخطاء بشرية. كمان يقدر يتعامل مع اكسبشنز بسيطة ويعدل نفسه حسب السيناريو. وده بيخلق نقطة نوعية من شغل قائم على الوقت لشغل قائم على النظام. يعني بدل ما تبيع وقتك كل يوم، تبني بروسيس واحدة تشتغل بدالك بشكل مستمر. وده بيغير مفهوم الإنتاجية بالكامل. الإنتاجية ما بقتش بعدد الساعات لكن بعدد الأنظمة اللي شغالة وراك. وده الفرق الجوهري بين موظف تقليدي بيبدأ من الصفر كل يوم وشخص فاهم اوتوميشن بيبني مرة واحدة ويستفيد طول الوقت. وده هو التحول الحقيقي اللي لازم تستوعبه بدري. ال RPA الروبوت اللي مش بتشوفه. خلينا نبسط الفكرة أكتر. ال RPA مش روبوت حديد ولا ماكينة ضخمة في مصنع، ده روبوت برمجي بيشتغل جوه الكمبيوتر وبيحاكي كل خطوة انت بتعملها. يفتح ايميل، يقرأ محتواه، ينسخ بيانات، يدخلها في نظام تاني، يعمل تقارير ويبعت النتيجة. وكل ده بسرعة خرافية ومن غير ما يمل أو ينسى خطوة أو يغلط بسبب تعب. وده لوحده كفاية. لكن القوة الحقيقية لما بتربطه ب AI، ساعتها مش بس بينفذ لكن بيفهم، يعرف يفرق بين أنواع الإيميلات، يحدد الأولويات، يرد بشكل مناسب، ويتعلم من التفاعل. وده بيحوله من أداة لمساعد ذكي قادر يدير جزء كبير من شغله. كمان الميزة الأخطر إنه بيشتغل 24 ساعة من غير توقف، وده بيخلي الإنتاجية تتضاعف بشكل ضخم، مش تدريجي لكن قفزات واضحة. لكن هنا لازم نكون واضحين، ال RPA مش بديل كامل للإنسان لكنه مضاعف لقدراته. لو استخدمته صح هتنجز في ساعة اللي غيرك محتاج يوم كامل يعمله. وده اللي بيخلق الفجوة الجديدة في السوق، مش بين مجتهد وكسول لكن بين شخص فاهم التكنولوجيا وبيستخدمها بذكاء وشخص لسه بيشتغل بنفس الطريقة القديمة وبيقاوم التغيير. وفي العصر ده المقاومة مش حياد، دي خسارة بطيئة. الوعي بالأتمتة القوة الجديدة. السؤال هنا، إيه اللي بيميز حد عن حد فعلا؟ مش الشغل لكن الفهم. في عصر الأتمتة
القوة ما بقتش في إنك تشتغل أكتر، لكن في إنك تفهم أكتر. هل أنت مدرك إن نسبة كبيرة في شغلك اليومي ممكن تتحول لنظام؟ هل شايف إن كل تاسك متكرر هو فرصة للأتمتة مش عبء لازم تتحمله؟ اللي عنده الوعي ده بيبدأ يشوف شغله بشكل مختلف، ما بيشوفش تاسكس لكن بروسيسز، ما بيشوفش مجهود لكن فرص تحسين، وده بيخليه يشتغل أقل لكن ينتج أكتر، لأنه مش بيستهلك نفسه لكن بيبني أدوات، والأدوات دي بتشتغل بداله وبتكبر مع الوقت. كمان هو بيخلق مستوى جديد من التحكم. أنت مش مجرد منفذ أو موظف، أنت مدير عمليات. حتى لو بتشتغل لوحدك بتصمم سيستم وبتراقب الأداء وتحسن الإنتاج. وده هو مفهوم cognitive leverage، إنك تستخدم الذكاء علشان تضاعف تأثيرك مش مجهودك. يعني نفس الشخص ممكن يحقق نتائج 10 أضعاف، مش لأنه بيشتغل أكتر لكن لأنه بيشتغل أذكى. وده بيغير معادلة النجاح بالكامل. الفارق ما بقاش في عدد ساعات الشغل لكن في جودة النظام اللي شغال وراك وفي قدرتك على التفكير بشكل استراتيجي. فاللي هينجح في المرحلة الجاية مش اللي بيجري أكتر لكن اللي بيقف لحظة ويفكر إيه اللي ينفع يتأتمت وإزاي أبني نظام يخدمني. وده هو الفارق الحقيقي. قصة موظف حول شغله لنظام. خليني أحكي لك مثال واقعي. موظف شغال في شركة، شغله كله روتين، كل يوم نفس السيناريو، يفتح إيميلات، ينقل بيانات بين ملفات، يعمل تقارير ويبعتها للإدارة. وشغله ده كان بياخد ساعات طويلة، ومع الوقت بدأ يحس بالإرهاق، مش من الصعوبة لكن من التكرار. في يوم قرر يسأل نفسه سؤال بسيط: هو أنا ليه بعمل ده بإيدي؟ ليه مفيش نظام يعمله بدالي؟ ومن هنا بدأت الرحلة. بدأ يتعلم أدوات RPA بخطوات بسيطة جدا. في الأول بنى بروسيس صغير يجمع الإيميلات ويصنفها حسب المحتوى. بعد كده وسع الفكرة وخلى النظام يدخل البيانات تلقائيا ويربط بين البرامج ويطلع تقارير جاهزة في خلال أسابيع قليلة. الشغل اللي كان بياخد 6 ساعات يوميا بقى بيخلص في نص ساعة، والباقي بقى وقت حر يقدر يستخدمه في التفكير وتطوير الشغل. واقترح تحسينات جديدة خلت الفريق كله يشتغل بشكل أفضل. والإدارة لاحظت الفرق بسرعة، مش لأنه بيشتغل أكتر لكن لأنه غير طريقة الشغل نفسها. وده خلاه يترقى مش بالمجهود البدني لكن بالقيمة اللي خلقها. وهنا الدرس المهم: مش كل شغل لازم يتعمل بإيدك، في شغل لازم يتبني كنظام. لو فهمت النقطة دي هتوفر وقتك وترفع قيمتك وتشتغل بعقلك مش بس بوقتك. في النهاية احنا مش داخلين عصر شغل أقل، احنا داخلين عصر شغل أذكى. اللي هيفهم اوتوميشن هيكسب وقته ويزود إنتاجه، واللي هيتجاهله هيفضل في نفس الدايرة. سؤالي ليك: انت هتبني نظام ولا هتفضل تنفذ بنفسك؟ سؤالي ليكم يا شباب: لو عندك مهمة بتكررها كل يوم، ايه أول حاجة هتحاول تأتمتها؟ اكتب لي في الكومنت، هل بدأت تستخدم اوتوميشن فعلا ولا لسه؟ لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق، خليك AI.